في واحد الدرب قديم كاين كلشي كيعرف الحاج المختار بوقارو وبصمتو. النهار مات الحاج المختار خلى لولادو صندوق حديد مصدي، وصاهم وصية غريبة، قال لهم ما تفتحوش هذا الصندوق حتى يدوز عام على وفاتي، والا غتخسروا كل شيء. داز على عام على وفاة الحاج المختار، ولادو ميتين بالفضول يشوفوا اشنو فيه في داك الصندوق، واش فيه الذهب، واش اوراق ديال الاملاك. نهار تجمعوا الاولاد الحاج المختار باش يفتحوا الصندوق، كانت الصدمة، لقاو الصندوق خاوي فيه غير واحد الرسالة مكتوب فيه جملة واحدة، والرسالة كانت فيها الكنز ماشي هنا، الكنز هو العام اللي كتقاتلوا فيه وخدمتوا باش تعيشوا بلا ما تعولوا على صندوقي. والحاج المختار عرف باللي ولادو كانوا معكازين، وبهاد الخطة خلاهم يوليو رجال ويديروا مشاريعهم الخاصة. والحكمة هي يديك هما اللي غادي يهزوك ماشي الورد. إذا أعجبتكم القصة لا تبخلوا علي بلايك وتعليق والاشتراك في القناة للمزيد من الحكايات وقصص ملهمة. السلام عليكم.